السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شرح قصيدة صفر وترحال للشاعر المتنبي. إن قصيدة صفر وترحال التي نظمها المتنبي ليعرض شجاعته وقوته وما يتصف به من مكارم وأخلاق حميدة تكاد أن لا تخلو من الألفاظ الوعرة والمعقدة والغريبة، ولعل الاختيار لهذه الألفاظ جاء مناسبا لموضوع القصيدة، وهو السفر في البيداء والفيافي وما فيها من صعوبات ومخاطر تعترض المسافر. وفيما يأتي توضيح لمعاني بعض المفردات الصعبة التي وردت في القصيدة. نبدأ بفلات: الأرض الواسعة المقفرة. هجير: النهار الحار الشديد صيفا. بغام: صوت الإبل. رازحة: الناقة إذا سقطت على الأرض من الإعياء. سنام: كتل الشحم محدبة على ظهر البعير. الآن نبدأ في شرح القصيدة صفر وترحال. نظم المتنبي قصيدة صفر وترحال ليبعد عن نفسه اللوم من قبل من يحيطون به بسبب تعريض نفسه للمخاطر والصعاب في سبيل طلب المجد. وفي القصيدة يعرض صفاته التي تدل على شجاعته وقوته، وبعدها يبدأ بانتقاد آفات اجتماعية أدت إلى تراجع الأخلاق والمكارم بين الناس. وقد افتتح القصيدة بعبارة يتوجه فيها لخطاب صديقين على نمط مطلع المعلقات الجاهلية، ولعل هدفه أن يذكر بالسفر في الجاهلية وما فيه من صعوبات ومشاق. وأبيات القصيدة هي: ملومكما يجل عن الملام، ووقع فعاله فوق الكلام. إن من تلومانه يا صديقي وهو أنا أرقى وأعلى من أن يوجه له اللوم، وذلك لأن ما يقوم به من أفعال عظيمة يعجز الكلام عن وصفها. ذراني والفلاة بلا دليل، ووجهي والهجير بلا لثام. يقول: وإن شجاعتي لا حدود لها، وإذا أردتما فاتركاني في الصحراء بدون دليل ومساعد في تحديد وجهتي، واتركاني من دون أي غطاء يستر وجهي ويحميه من حرارة الشمس في وسط النهار، فإني أستريح بذا وهذا، وأتعب بالإناخة والمقام. يقول: إن سعادتي وراحتي عندما أكون في سفر وفي مشاق وصعوبات ومخاطر وتعب تحت حرارة الشمس، وأتعب وأفنى من الراحة والخمول والجلوس في الظلال الوارفة. يقول: عيون رواحلي إن حرت عيني، وكل بغام رازحة بغامي. إن ناقتي هي دليلي وعيني التي أرى بها طريقي إذا ما أضعت أنا الطريق، وصوتها هو مرشدي ودليلي. يقول: فقد أرد المياه بغير هاد، سوى عدي لها برق الغمام. إنني أصل إلى المياه من دون أن يدلني عليها أحد، سوى أن أقوم بعد البرق الذي يصدر من الغيوم، وهي عادة عند العرب يقومون بعد البرق في السماء ومن خلاله يستدلون على مكان الماء. يذم لمهجتي ربي وسيفي إذا احتاج الوحيد إلى الذمام. المتنبي يقول: إنني لا أحتاج لصحبة أحد، إنني لا أحتاج لصحبة أحد يحميني في سفري، إنما يكفيني ربي ومن بعد سيفي لحمايتي في طريق السفر. ولا أمسي لأهل البخل ضيفا، وليس قرا سوى مخ النعام. يقول: لا أرضى بأن أنزل ضيفا عند البخلاء، لا أرضى بأن أنزل ضيفا عند البخلاء، لأنهم غير قادرين على الجود والكرم بأي شيء. وهنا استخدم المتنبي كناية عن البخل
فالنعامة لا مخ لها، وهذا يعني أن البخيل غير قادر على الجود بأي شيء. فلما صار ود الناس خبا جزيت على ابتسام بابتسامي. يقول: وإن الود والمحبة بين الناس صار كله رياء وخداعا وبعيدا عن الصدق، ولذلك صار التبسم للناس هو رد على تبسمهم الزائف فقط. يقول: وصرت أشك في من أصطفيه لعلمي أنه بعض الأنام. هنا يقول: حتى إنني لم أعد قادرا على الوثوق بأي صديق، لأنني أعلم أنه من البشر، وكل نفس بشرية قد تخون الود والعهد لسبب ما. يقول: يحب العاقلون على التصافي، وحب الجاهلين على الوسام. إن الأشخاص العاقلين المتزينين تقوم محبتهم وودهم على الصدق والصراحة، بينما الجاهلون ودهم مبني على المظاهر الخداعة والبراقة. يقول: وآنف من أخي لأبي وأمي إذا ما لم أجده من الكرام. وآنف من أخي لأبي وأمي إذا لم أجده من الكرام. يعني وإنني لأرفض أخي الذي يتصل دمي بدمه إذا كان من البخلاء الأشحاء. ترى الأجداد تغلبها كثيرا على الأولاد أخلاق اللئام. إن اللوم وسوء المعاملة التي صار إليها الناس في الحياة غلبت وتفوقت على كل الكرم والخلق الحسن الذي كان يتصف به أجدادهم وآباؤهم. ولست بقانع من كل فضل بأن أعزى إلى جد همام. ولست بقانع من كل فضل بأن أعزى إلى جد همام. ولا يكفيني أن يكون نسبي وأجدادي فيهم الشرف والعزة، بل يجب أن أتحلى أنا بهذه المكارم أيضا. عجبت لمن له قد وحد وينبو نبوة القدم الكهام. وإنني لأعجب كل العجب ممن يتمتع بقوة الشباب وعنفوانه، وإذا ما واجه أمرا صعبا فشل فيه، وفي مواجهته وكأنه كهل عجوز ضعيف. ومن يجد الطريق إلى المعالي فلا يذر المطي بلا سنام. يعني وإني لأتعجب أيضا من ذلك الذي يعرف طريق العزة والشرف والعلياء ويترك ناقته ولا يسعى في الوصول إلى مراتب الشرف والعزة. ولم أرى في عيوب الناس شيئا كنقص القادرين على التمام. وأن أكثر عيب يمكن أن يتصف به الإنسان هو أن يكون قادرا على أن يبلغ ذروة الكمال والتمام في أخلاقه وصفاته، ولكنه لا يريد ذلك. كان هذا مقتطف من قصيدة صفر وترحال للشاعر الكبير المتنبي. دائما كان معكم المعلق الصوتي وهاج مصطفى. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الشرح، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.